السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض الغريبة بتاعة العيد. كل سنة وانتم طيبين. مكوناتها سهلة وبسيطة. بتكون إيه؟ بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. معانا كوبايتين من السمنة بالطريقة دي، تبقى بس ماسكة نفسها شوية. ومعانا طبعا كوباية ونص من السكر، ممكن كوبايتين على حسب الحلا بتاعك. ومعانا 3 كوبايات من الدقيق، بس بعد ما بنرخله كويس مرة واتنين. بالطريقة دي نخلناه مرة واتنين، والسكر برضو نخلناه مرة واتنين، عشان ما يكونش فيه أي حبيبات يعني. فبيبقى سهل معاكي، وده كله بيطلع معاكي في العجن، بيبقى سهل وبسيط جدا جدا. وطبعا ده معانا الفول السوداني أو أي نوع من المكسرات اللي تحبي ممكن تحطيها عليها. بس دي المكونات بتاعتنا، ودي الكوباية اللي احنا بنعاير بيها، مع كوباية معيارية. أي كوباية عندك بتحبي تعايري بيها دايما بتبقى هي بنفس الطريقة دي. وما تنسيش معلش تاني الدقيق تنخليه، والسكر تنخليه عشان يبقى بودر خالص. بس معانا الدقيق السمنة هنحطها في العجان، أو لو مفيش عجان مفيش مشاكل عادي، ممكن بمضرب اليدوي تحطيه. هنحطه كده اهو. وبعد ما حطينا السمنة كلها مع بعض، طبعا هنضربها كويس كويس لما تبقى كريمة زي كريم شانتيه بالظبط اللي انتي بتعمليه، يبقى نفس الخفية بتاعته والبياض بتاعه. وبعد كده تضيفي عليه السكر. كده حطينا السمنة، هنشغل وبعد كده نرجع لكم. كده بعد ما احنا ضربناها، بس عشان الصوت بنفس الشكل ده. وادي طلعت العجينة، شايفين شكلها؟ لازم تدي تلبيكة شوية اهي. هتقول ايه ده ملبك ازاي كده؟ شايفة تبقى كده؟ شايفة في ايدي الزهر ازاي؟ هتلفيها شوية وحطيها في التلاجة دقيقتين 3 5 بالكتير بس، وهتقطعيها وهنشوف شكلها بعد اتقطعت عاملة ازاي. ادي كده بعد ما قطعناها بالطريقة دي اهو، واهو واهو. ونصلي على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، ونقول بالهنا والشفاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.